بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. متتبعي قناة محاكاة الطيران العربي، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو هذا سامحوني راني صورت l'image وحدها وصورت ال son وحده، ال audio وحده، parce que صرا لي problème في l'enregistrement. البلاصة هذه رانا في ولاية سعيدة، ورانا بالضبط في دائرة سيدي بوبكر. السيارة هذه درتها بطلب من أحد متتبعي القناة واللي هو خويا، bien sûr. تحياتي ليك وتحياتي للوالدة وتحياتي لخاوتي كامل وغاشينا كامل. هو اللي طلب مني وطلب مني ولاية سعيدة. bon، ولاية سعيدة راهي مبروغرامية في les vidéos ان شاء الله جايين، donc غادي نديرو لها passage ثاني هي في وقتها. وال passage هذا للدائرة هذه اللي هو طلب مني اني ندير له passage، donc راني درت له passage. راني داير programme نتاع زيارات وغادي نزورو الولايات نتاعنا كامل. راني chaque jour ندير فيديو، الفيديو راهو يخرج على 5:15، 5:15 العشية chaque jour. كيما يخرج فيديو عرف بلي راهو problème نتاع connexion، donc des fois كي تكون connexion ثقيلة مريضه ما نقدرش ندير، ما نقدرش enregistrer، ما نقدرش ندير فيديو، donc راني ما نخرجش. كي تكون connexion مليحة رانا نديرو فيها فيديو، و chaque jour نديرو بلاصة على 5:15 من كل يوم. donc هذا passage راهو خارج من ال programme، راهو خاطر ال programme ماهوش داخل في ال programme تاع الزيارات اللي راني دايرهم. هذا غير passage خفيف راهو طلبه مني خويا باش نديرو. donc بدون إطالة خليكم تستمتعوا بهذا ال passage الخفيف لمدينة سيدي بوبكر. تحياتنا للناس سيدي بوبكر، تحياتنا للناس سعيدة كيف كيف. إن شاء الله الفيديو تاع سعيدة كيف كيف راهو جاي، راهو الأيامات هذه إن شاء الله يجي. donc سامحوني ما علقتش على البلاصة هذه exacte باش نسمي البلايص. درت غير الفيديو وسجلت الصوت وحده، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو اخر. وجولة اخرى لمدينة اخرى ان شاء الله.